في ملهى ليلي، او بالضبط في ملهى اللي معروف، اللي كيدخل كيكون يا اما معروف بزاف يا اما عنده الفلوس بزاف. في احد المقاعد VIP كان جالس راجل في اواخر الثلاثينات كيدور في عيني حداه بنت اللي كتخوي ليه في الكاس، هو كيكمي بهدانة ومستمتع بالموسيقى وكيطلع على الاشخاص اللي تحت كيرقصوا ويقمروا ويشربوا فرحانين وناشطين. كانت كتبان عليه انه شخص وحشي وثراء، ومن ساعته اليدوية الغالية وملابسه لماركات عالميين. من غير هادشي طاقته الذكورية اللي طاغية على المكان أو في الأرجاء، و les gardes خدامين تحت يديه وحاضين المكان. كان سكات حتى دخل شخص آخر في وجهه نيشان ملامح وسيمة، دخل مع رجاله وجلس قبالته، دار إشارة لبنت خويلي الكاس ونطق: شحال قدك تبقى مخبية؟ هو باستهزاء: مخبي؟ ومن شكون؟ منك؟ بصعوبة باش قابلتيني نتلاقاو انا وياك. صقر اللي يتكلم: ما كاينش شي خدمة تشاركني معاك ناصر، وانا غادي نقنعك، كتب المبلغ اللي بغيتي وانا مخلصك. وبنت لك ناقصني فلوس. رفع حاجبه: من لك سلعة صغيرة نشريك بيها انت وتصيلتك. ولي ابتسم وشعل كارو: وحتى دابا راني كنتفق معاك بالهذا، وحيت عيني في الطريق اللي كتدخل منها السلعة، وخلينا في الخدمة حسن. صقر: كلامي ما غاديش يتبدل، هذه الطريقة كيدخلوا منها غير العائلة ديالنا، ما كندخلوش البراني. ناصر يضحك: الطريق اللي مولف كندخل منها عرفوها البوليس ورجعت خطر عليا، وبغيت نتسلى في طريقك غير مرة واحدة، وانت اللي طلبتي يحضر عندك. ولي رشف رشفة من كاسو: وانا ماشي مسؤول عليك، وحتى انا ما عندي ما يدار من غيرك باش نقنعك. ما تسوقش ليه وجلس كيتفرج بهدوء وكيفكر في الخدمة، رغم انا جاي تستمتع. وفي نفس الملهى بالضبط بأحد الغرف كانت بنت ذات بشرة بيضاء وشعر بني وعينيها العسليين طابو وشعاقات اللي كيتسمعوا. بقات كتزحف حتى وصلت لعند رجليها كترغب فيها بحرقة: عافاك غالتي عافاك، نبوس لك رجلك ما ديريهاش فيا عافاك. دفعتها برجليها: ما غاديش نبقى نعاود معاك الهضرة، لبسي الكسوة اللي حطيت لك وخرجي. واش ما كتخافيش من الله؟ حرام عليك، اش تقولي غدا قدام الله من تلاقاي معاه؟ درت فيك خير باش معت انا اللي هزيتك، ولكن الحمل صعب عليا، ما يمكنش نبقى هازه انا لا محياتي كاملة عليك. وتبيعيني فوتيحه تبيعيني، ايوا هاك احسن ليك، ما يمشي يضحك عليك شي واحد بلا ريال بلا جوج، على الاقل دابا تربحي انتي ونربح انا. لا ما غاديش نخليك، غنخرج من لهنا. فاتحة اللي رفعت يديها السما وزادت عليها بالتصرفيقه وتطراسات في حنكها وضغطات على فكا: سمعي نقول لك، انا ما عندي ما نخسر، نقطعك طراف طراف ونلحق الكلاب وحتى واحد ما يجيبك اخبار، ولا نعطيك الشمكريه يلعبوا بيك كيف ما بغاو، وسيري شوفي ديك الساعة شكون يهزك. بركة بركة من هادشي ديالك، وتهزي عليا، لبسي كسوتك وخرجي. الله ياخذ فيك الحق، الله ياخذ فيك الحق، تحرك من قدامي. ال patron اللي دخلنا عندهم: وشنو واقع هنايا؟ اجرد الصداع. والو والو الشاف، غير كنت كنربيها حيت راسها ولا قاصح وما كتسمعش الهضرة. patron اللي قرب لعندها وكيمرر صبعانو عليها: حشومه حشومه تضربي هاد الزين كله او فاتحة، انت عارفه ال client يتقلق الا ما ديتيهاش دابا، ال client اللي غادي يعاني من بعد. ال patron اللي جاوبها: ولا ما بغاش خليها على خاطرها. شدا من خصرها مقربة عليه: وانا نستمتع بها. تالي ابتسمات: ما تغلاش عليك الشاف. ميقت فيها: واش بان ليك؟ هي دفعاتو: بعدو مني بعدو مني، ضيقت فيكم الحق، الله ينهار لي نهار اللي جابوني رجليا لهنا، كيحسب مني نخدم في الحلال والتقار وضحكتو عليا. بركة بركة من هاد الهضرة خاوية وسير بينا، راجل كيتسناو. جراتها من شعرها وبدرعان وزيداتها تلبس واحد الكسوة في الحمر ومهريه من الصدر. كانت كتسمع ال patron وهو كيقدم في المفاجاة الليلة اللي كانت هي طبعا خرجت. حاطه هكاك قدام الناس اللي ما شافتهمش، حيت كلشي رجع ظلام وبوحدها هي اللي مسلط عليها الضو. مشات يدي عندها ومهبطه راسها وخايفة بزاف. دخلت في المزاد اللي كبير، مزاد ديال راقصات، في المزاد اللي كيتباعوا بها الأليبة ورجال ذوي مكانة عالية، وهي مجرد قاصر اللي عندها 17 عام ليها القدرة توصل لهاد المكان بعد الموت الأب ديالها. داز من حداها ال patron هاز ميكروفون كيشكر فيها: وانتم سيادي، عزبة سنان حليب عمرها ما قتل راجل بحياتها. شوف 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 شوفوا الفورمة كي مطراسية والشعر مسبسب والزين كيقطر، هادي تستاهل تكون فراشك مولاي. شكون يربح بها هاد الليلة وتكون ديالو؟ غمضت عينيها خايفة وكلامه عليها بحال السم بالنسبة ليها. كون صعب الراجل تشق وتبلعها إلا هادشي اللي تحطات فيه. كانت كتسمع في المزايدات والأرقام الخالية اللي تحطوا عليها والمزاد اللي يشعل أكثر وأكثر، ما بغاش يوقف. كان بطلنا كيشوف فيها من الفوق بين عينيه وكيميزها مزيان، حط صباعه على شفايفه بعد ما حقق فيها الشوفة، نغماتو طرباتو حيت نفس style اللي كيبغي، بيضة وكيف الحليب وشعرها اللي بني وجسم أنثوي متناسق وصغيرة في العمر وما زالت تكبر وتورد. دار إشارة لأحد رجاله حتى جا لعنده وشوش لي فودنيه وعطاه أمر باش يغادر. ضحك: ما تقولش لي عجباتك الصاد، واش تشريها؟ الليل اللي تكلم: فوت ليا راسي، ما عقلتش بلي تصاحبت معاك باش تدي وتجيب معايا في الهضرة هكا. المهم باش نشرح لكم صقر السمية ديال اللي مسمياه المافيا ديالو، ايوا والسميه الحقيقية ديالو سميتو ليل. صافي متفاهمين؟ ناصر اللي ضحك: اذا اليوم ليلتك ليل، وكلامي سالا معاك، الطريق ما غاديش نعطيها لك وما تعاود تجي لعندي. هبط من تماك شوية عليه وكيشوف باللي المازاد تفرق، وصيفط احد رجاله باش يحط المبلغ الخيالي عليها وما يقدرش يزايد من بعد منه حتى واحد، وهكا باش نكونوا تورية من نصيبه. دخلت للداخل كتبكي وخايفة ملي جاي. اما هو اللي كان واقف حتى جا عنده ال patron: مبروك عليك مبروك عليك، اخديتيني مليح. ليل اللي مد ليه الشيك بالمبلغ اللي زايد عليه ولا حليه كلامه في الارض: جيبها ليا لل suite ديالي. ال patron شد الشيك وهو فرحان: مرحبا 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 سيدي، دابا تكون عندك. خلاه وتمنازل ودخل عند فتيحة اللي كانت كتخنزر في تورية حتى تبكي: اجمع ليا خنانتك وجدي راسك، ال patron يدخل، وجديها وجديها تمشي عنده بغا دابا. بالخوف اللي شداتها فتيحة: عافاك خالتي عافاك ما ديريهاش، عافاك نبوس ليك رجلك، انا خايفة بزاف عافاك. ونحنا ماشي شغلنا فيك، بعناك ليه هو يتصرف كيف ما بغى. البرهوشه طلعت مزارة وتبعت تمن ساوي. فتيحة اللي ضحكت ضحكة ديال الشيخات: راها مرزاقة مرزاقة، غير عزيز عليها الفقر والزلط. ال patron اللي نهض فيها: سربي وجد راسك ما كاينش الوقت. هي الاولى هي الاولى. ال patron جراتها معاها كيف العبدة ودخلتها كتعزل اش من شميز لبس هاد الليلة. كانت غير كاسة كترجف، بغات تهرب ولكن ما عندها كيف تهرب ولا فين تهرب، رجليها ويديها مربوطين اللي مكتب عليها، ها هي كتعيشو. خرجت ليها الشميز في الكحل مشبكة مع deux pièces رماتها عليها: لبسي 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 هادشي ويلاه. توريا اللي تكلمات: هادشي معري بزاف ما نقدرش. يعني مالك انتي غادي تمشي الجامع؟ لبسي هادشي راه تابعك شلا حوايج. اني ما نقدرش ندير هادشي ما نقدرش، ما بغيتش شرف يضيع. ما ضيعش راه تشرى، وزيدن اللهم يضيع مع واحد ولا تضيعي مع 10 و12 وما يحطوش عليه حتى درهم. بركة من البشوش وسربي تلقي راسك. كيفاش عطاتك خاطرك تبيعيني؟ من ديما كنقولك خالتي معتبرك امي. فتيحة اللي هزت فيها عين: لا سمحي لي ما ولدتكش من كرشي، وانا ما اختك ما امك ولا اخت باك، انا غير جاتكم وشداتك دير بك خير بعد ما بقى لا عندك لا حنين لا رحيم، وهذا هو خلاصي دوك العامين اللي وكلتك وشربتك فيهم. يا ولي الله. ليك الله التورية الشريفة، نوضي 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 وجدي راسك، ما غاديش نبقاو نتعاودو انا وياك في الكلام، اسر بيا تلقينا. ناضت بزز عليها كتحيد في الكسوة وكتلبس ديك الشوميز اللي كانت عبارة عليها مطرطقه وبارزه المفاتن ديالها. لاحت عليها peignoir اللي كان طويل كتمسح بدموعها. فتحي وانتي جيتي غزاله وكتشهي، انا نيت ما كرهتكش، تزيدي غير شي عكير حميمر وتهلاي فيه، عندك يتشكى منك راه والله حتى نلوحك الكلاب الا رجعك لهنا. الموت رحم ليا من هادشي اللي كنعيش دابا. غتذوقي الفلوس ويعجبك وتنسي هاد الهضرة. قول لهم اللي كيقولوا هكا في الاول، غير كدوز الليلة الاولى كيعجبهم الحال. جراتها قدامها مخرجاها وغدا بها ال suite، طلعتها الفوق ولقاو رجال ديال الليل كيتسناوه باش يوريوها الطريق. بقات واقفة برا مع فتيحه حتى عطاهم الاذن باش يدخلوا. شدات فيها وفي دم تخلينيش بوحديتي، سيري سيري لعندو بعدي منك ليه. خلاتها تماك ومشات، هي اللي بغات ترجع بحالها، لكن شفت الرجال كيشوفوا فيها وخافت، بلعت ريقها ودخلت لعنده خايفة وكتفرك في يديها. تسد ليها الباب من وراها باش تبقى هي وياه الراس في الراس. تقدمات كتر وكتر وما لقات حتى واحد، بقات كدور عينيها حتى شافته خارج من الدوش ملوي فوطه على خصرو وكينشف صدرو بفوطه تانية، وعينيها اللي تحطو في عينيها النيشان. بقات كتشوف فيه بدهشه وكتشوف الجسم ديالو، ما توقعتش يكون هكا، تخيلته في ابشع صوره، لكن طلع العكس. رغم ذلك حيدت هاد الافكار من بالها، حيت باقي هو نفس الشخص اللي غادي ياخذ لها الشرف نتاعها. قرب لعندها بخطوات كيشوف فيها بتعالي ويمكن مشى في راسها وخايفة، ولا قرب لعندها. شنو سميتك؟ توريه. سميتك ديال حقيقية ولا ديال الخدمة؟ حقيقية. مد يدو الحزام ديال ال peignoir ديالها فكو ليها وطيح ليها ال peignoir في الارض وضيق عينيه في الجسم تاعها اللي كيبان مرسوم وفاتن. فيك الجوع؟ اول حاجة ما عزيزش عليا نعاود الهضرة، وثاني حاجة ما عزيزش عليا الكلام، سولتك جاوبي. هي اللي بلعات ريقها وحركت راسها بايجاب وتبعيني. مشى سابقه وهي تابعاه كتفرك في يديها. توجه الطبلة ديال الماكلة اللي محطوطة اصناف ديال الاكل. جلس بعد ما دار لها اشارة تجلس حتى هي. جلست كتشوف فيه بصمت، بقى كياكل قدامها عاد زعما تاكل وكترجف وكتسرق نظرات فيه، وعينيها كيمشيو لعضلاتو ودرعانو وكرشو. كان زوين بزاف وهادشي ما تقدرش تنكرو، وما كيدويش بزاف غير ساكت. حطات الماكلة من يديها وشربت الماء. شنو سميتك؟ شبعتي؟ الا حركت راسها باه. ما بغيتكش تخفي ليا. كيفاش؟ هو اللي ما عطاهاش، ما جا فين تسول نهائيا ولا تعرف، ضرها من يديها وضغط على خصرها وجبدها لعندو كتر كتر وهبط بقبلات على شفايفها كيبوس فيهم، ويدو الاخرى حطها على خصرها. هي بدات كتحرك راسها يمين وشمال وبغات تبعد منه، لكن كان حاكمها. عينيها اللي عمرو بالدموع للحظة نسات أصلا جاية لهنا، هو اللي رجعها للواقع. حاولت بكل طاقتها تدفعه وبدات تبكي، لكن هو اللي ما مسوقش. حط يديه على خصرها وداها لبيت النعاس، هو اللي داها لبيت النعاس وحطها فوق الناموسية وجد داك الشميز من عنقها وقطعو عليها. سميتي ليل، عافاك بعد مني، عافاك ما تقيسنيش. هي اللي هيات ما تغوت، عافاك ما تضيعش الشرف، انا باقا بنت، عافاك. ومن بعد هو اللي تكلم، سكتات، نبوس لك رجليك، نبوس لك يديك، عافاك ما تقيسنيش. بقى كيشوفها مطول، عصباتو بزاف وطيرات له التنغيمه اللي كان شاداتو ومن عادته ما عزش عليه يقش واحد الا ما كانش في خاطرو. ناض ومن بعد عليها كره راسو ولبس peignoir ديالو ومشى خارج من البيت. شوفها كيكمي ويشرب، اما هي اللي غير شافتو بعد وسكتات من البكا. نضبت شوية وخدات peignoir اللي جات بيه لبساتو وسترات راسها بال peignoir ورجعت لبلاصتها مكمشه، ومرة مرة تقفز منين كتسمع الحركة منه. بقات على ديك الحال حتى داتها عينيها وصبح صباح جديد. حسيت بالحركة في البيت، ناضت على إثرة باش تشوف مضيفة. ديال الملهى كيجمعوا الملابس والاغراض الخاصة به. بقات غير كتبلق في عينيها حتى تقدمت لعندهم. مادموزيل، وجدنا لك الحوايج والفطور ديالك، ما تطيش على مسيو ليل. علاش؟ حيت من دابا شوية راه غادي تسافروا وحنا غادي نوصلوك للطائرة اللي في الموعد ديالك. ما فهمات والو ودارت داكشي اللي كيقولوا ليها. نضت دوشات وخرجت لبست الحوايج اللي عطاوها ليها، عبارة عن كسوة بيضة قصيرة مع صندالة عالية، حتى وصلت لبرا وركبت في الطوموبيل مع الشيفور وانطلقت معاه وما عارفاش لفين، بحال شي بنيته صغيرة كتنفذ الاوامر وصافي. بقات مده حتى وصلوا للمطار، وبالضبط الصحفيين وقفوا الطائرة. هي اللي بقات جالسة مبهوضه حتى حل ليها الشيفور الباب وهبطت كتشوف الارجاء. تقدمت بخطواتها كيف ما شدوها وطلعت لديك الطائرة وقلبها كيزدح بين الخوف والحماس. قبلاتها المضيفة ديال الطيران وراتها بلاصتها، ويلا وصلات وبان ليها جالس قبالتها. شدات بلاصتها كتشوف فيه كتبلع ريقها ونطقات سلام. لا اللي ضيق فيها عينيها ولا شنو لابسه، شكون لبس كتشرابط. البنات اللي كانوا في ال suite دقهم خايب بحالكم بحالهم. المرة الجاية انا اللي نختار لك شنو تلبسي. ولاح ليها ال costume ديالو، ستري راسك. رجعت حمرا بالحشمه ولبست داك ال costume دغيا وما قدرت تزيد تنطق كلمة وحده. بقات على داك الوضع حتى بدات الطائرة كتقلع، وهي مع الخلعة غوتات وشدت في يديه كترجف. مد يدو ناحيتها كيطبطب عليها ويدوز على شعرها. غير الطيارة كتقلع وحنا فين غاديين؟ غنمشيو لبلادي. وفين بلادك؟ اسبانيا. هي اللي تفاجأت، علاش انت ماشي مغربي؟ ولي ابتسم اعطيها خاطر، الوالدة مغربية والوالد اسباني. واو دابا انت كوكتيل. حطيت على وجهها، واش فيك العطش؟ بغيتي تشربي شي حاجة؟ حركت ليه راسها باه وشدات الضحكة غير من داك الكوكتيل اللي قالت له. رجعت لبلاصتها بعد ما استقرت الطائرة. هو اللي طول الطريق ومراقب تحركاتها وكيفاش خاشيه راسها في السما بالحماس. حركات راسها الطفولية بزاف غير ساهي وكيشوف، ما عرفش راسو حتى علاش. بدل نظراته ليها الحزن. بقاو ساعات على ديك الحالة حتى تحط الطائرة في الارض الاسبانية وخرجوا وياها. كانوا رجال كاملين لابسين الاسود كيتسناوهم وهازين الاسلحة في يديهم بشكل عفوي. شدات في يدو بالخوف. شكون هادو؟ رجالي كيتسناوني. زاد بها قدامه ومشاو ناحية الطوموبيل وركبوا بجوج بيهم. مشاو لوسط المدينة ودخلوا ال parking الموبلي في الدار ديالو. طلعوا في l'ascenseur حتى وصلوا لاخر طبقه وحل الباب ودخلوا وهي تبعاتو. شافت في البرطمه اللي تبهرات بالجماليه ديالها فخمة والمنظر اللي جذاب والزاج اللي كان في الحيط كيبين البناية ديال المدينة كاملة. ضل عندها وشاف السايب في المكان ونطق، حوايج كتلقايهم واللي احتاجيتها تلقاي داخل البيت، وصيتهم يجيبوا لك كلشي والكوزينه، وشار ليها بصبعها راه لهيه وما تبقيش بالجوع. هي بتتر واش نبقى بوحدي؟ لا هادي داري كنرتاح فيها وغادي ترجع ياك. قرب منها ومضيق عينيه حتى لصقها مع الحيط وهي كتشوف فيه ببراءة. انا نرجع عندي شي حاجة خاصني نديها. هي اللي الطفولة وشنو هي؟ عطاها ابتسامة وتم خارج، خلاها بوحدة تما وسط رجال ما يتحركوش من حدا الباب ومشى لخدمته. اما هي اللي حست براسها بوحدة فرحات وبزاف، بقات كتسرى في الدار وتنقز ومشات للكوزينه وجدت الماكلة ليها وحطات ورجعت للبيت. حيدت ديك الكسوة وفتحت البلاكار باش تهبط الحوايج اللي كثر كانوا الصنادل والسبادريات واي حاجة كتعشقها اي انثى. جبدت البيجامات اللي كانت عبارة على débardeur و short وخرجت هزات ماكلتها وتوجهات حدا التلفازه وشعلت التلفازه وبقات كتفرج تاكل. بقات على داك الحال حتى داها النعاس. كان نصاصات ديال الليل ويلا رجع من برا خلق كلشي مظلم. جا الضو يتبع ليه ناعسه فوق ال fauteuil على كرشها وخاشي وجهها في الوساده. قرب منه حتى بانت ليه ناعسه كاع في هاد العالم كاع. بعد عليها ومشى وجاب ليها غطا وغطا ودخل البيرو ديالو. جبد ال PC كيخدم والتعب باين عليه. ضرباتها الفيقه من الحلمة. وبقات كتشوف في الارجاء وكتستوعب فينا هي وشنو كدير. عاد شافت الغطا اللي ضرباتها الفيقه وبقات كتشوف الارجاء وكتستوعب فينا هي وشنو كدير. عاد شافت الغطا اللي مغطيه وناضت بشوية عليها وكتمشي على صباع رجليها حتى وصلت للبيرو ديالو، كتطلع عليه بشوية ونطقات وهي تتحك في عينيها: ليل ليل جيتي. رجع بدارو اللور وكيشوف فيها كي جات بديك البيجامه ونطرطق عليها. شنو فيقك؟ والو غير عطشت. مد ليها يدو، اجي لهنا. قربت منه بشوية وشدها من خاصرها وجلسها، وهادشي ما توقعتوش منه. عطاها القرعة ديالو تشرب منها حتى شبعات وحطاتها ونطقات بحشمه: شكرا شكرا حيت كدير معايا هادشي. وانا شنو كندير معاك؟ شريتي ليا الحوايج، كتوكلني ماكله زوينة، وحطيتيني في دارك وسترني بيها، وهادشي كامل بالمقابل وانت عارفه هادشي. يا ريت تنهدات. وشنو ندير باش نرجع لك فلوسك وبلا ما تقيسني؟ واخا تخدمي حياتك كاملة ما غاديش ترجعيهم ولا ترجعي حاجة واحدة تقدري ترجعيها. يا تعطيني راسك. بغات تنوض، لا ما نقدرش ما نقدرش. رجع عنده ومزير عليها وبنبرتو: انا ماشي راجلك ولا صاحبك، ولك ما كتنساي انا وياك الحب تنبدا نبغيك، راني حاط عليك فلوس صحيحه. واخا هكاك صبرت الليلة الاولى، واحد اخر في بلاصتي ما غاديش يصبر. انا شريتك وانت اللي خاصك تهلاي فيا. امرو عينيها بالدموع. انا بلا خاطر وقع ليا هادشي، تمنيت كون رجع بيا الزمان اللور نبدل حياتي. الحياة كتمشي عكس داكشي اللي كنبغيها. دابا انت مناش خايفة؟ ما بغيتش نضيع شرفي، بغيت نحتفظ به واحتفظت به بزاف، وفي الاخر تعطي شي واحد. علاش هاد الواحد ما يكونش انا؟ مرر صباها على فمه. المرا كتحتاج راجل في حياتها وهادشي غادي تفهميه. ما بغيتش نقيسك بزز منك، واخا قادر عليها. ديري حل ديري حل، ضروري ضروري من حل. هي اللي بقات ساكته. بغيت نمشي بحالي بغيت نمشي بحالي. هي اللي برعت ريقه وكتشوف فيه ببراءه من الجرة اللي جرها. ما توقعتش يزرب عليها هكا، ولكن هو جدي في هدرته. هي اللي عيات تقاوم وسمع شهقاتها، بقى كيتحرك بكل حرية. هي اللي ما كانتش قادرة نهائيا، سخفات لي في يديه، ضغط عليها بزاف اكثر من القياس. هو اللي طلع راسو فيها ولقاها سخفات، عرف بلي السبب ليها النزيف. بقى كيطبطب على حناكها. توريا توريا، ما كتجاوبوش. هو اللي ناض بسرعة كيصوني لها احد الرجال في التليفون، امرهم يجيبوا الطبيبة بسرعة. لبس السروال وبقى معاه خايف عليها، كيلوم في راسو على هادشي اللي دار. علاش؟ شحال رغباتو يحبس، حيت بصح كانت كيتوجع ومع ذلك ما قدرش. هادي اول مرة وحس معها بهذا الاحساس. كانت جات الطبيبة اللي ديما كيتعامل معاها، شرح ليها كلشي. هي اللي بدات كتفحصها وسقات لها السيرام ودارت ليها الدواء والمرهم وعطاتها حقنه ووقفت النزيف. وغادي تولي مزيان ما تخافش. فقدت الوعي ديالها بسبب النزيف، ما كانش عندها الطاقة والسيروم ما يعوضها على هادشي. وشحال يبقى معلق؟ ساعة ويسالي. ضغطتي عليها بزاف مسيو، بزاف. هاد النوع عملية خاصة عاد كيتفتح. امتى تفيق؟ طيب باغي ترتاح تفيق. حاول ما تنعش نهائيا حتى يبرد الجرح ديالها وخليها ترتاح على اي تعب. الا ساليتي تقدري تمشي بالشفاء العاجل. خرجت من عندهم وليت نهد بتعب، ومشى يدوش ويتفكر كل شيء. كان صعيب بزاف ديال الامور، يمكن من بيناتهم كانت هي البنت اللي عمر صورتها فرقات دماغه. خرج مشى ينعس يرتاح حتى بقى معطل. اول حاجة دارها مشى يطمئن عليها ولقاها باقا ناعسه. توجه لل dressing ديالو ومشى لبس. اما في الفيلا الطراز العريق في اسبانيا، كانت في خرجه ديال الطريق، كانوا les gardes في جميع انحائها كيعسوا عليها وهزوا الاسلحة في يديهم. كانت امراة الخمسينات جالسة في الصالون ديالها وفي يديها مجلة الموضة، لابسه شوميز وسترها نص 70، شعرها اللي اشقر وجمعها الفوق على شكل كعكه مبعثره. دخلات لعندها الخادمة ونطقات بالاسبانيه: واحد الراجل برا كيسول عليك مدام. وتيسول على مسيو ليل. وشكون هذا؟ ما عرفناش، والرجال ما خلاوش يدخل. خليه يدخل. امرك لالا. غير غبرات الخديمة وهي ناضت كتفتح في شعرها وتقادو تزيد وتزيد تغطي راسها ومبتسمه وتقدمت لعنده. مرحبا مرحبا. طلعها وهبطها. ياك ما جيتش فشي وقت غير مناسب تقريبا، ولكن ماشي مشكل. شكون انت؟ انا صاحب خوك، تقدري تكلميه ليا؟ هي اللي تستغرب. خويا؟ اها لا يا خوك ياك كتشبهي لي بزاف. هي اللي ضحكات ضحكه انثويه. اللي راه ولدي هو اللي طرطق فيها عينها بالصدمة. كنعتذر. قرب منها وهز يديها باس عليها بكل احترام. سمحي لي يا مدام، كتباني صغيرة بزاف، ما توقعتهاش نهائيا. عادي، شحال من واحد كيسحاب له بلي انا اختو، يمكن حيت ولدتو انا صغيرة. كنعتذر مرة اخرى. ناصر اللي تكلم، ما كاينش ليل، تفضل لداخل، خديمه ضيفك وانا لبس عليا شي حاجة ونجي. ها OK. هي اللي لبسات وتمات هابطة. ايوا شنو سميتك؟ سميتي ناصر. وانت مدام؟ عيط ليا ياقوت. بلا مدام. كنعتذر مرة اخرى على سوء التفاهم. ما كاينش مشكل عادي. واش الليل ما كاينش؟ لا من مده هادي ما شفتو، وقال فين تيجي لهنا من غير الا سالا خدمته تيجي. انا تلاقيت بيه في المغرب ولي في خباري هو اللي رجع لهنا. مدات لي التليفون، كتب لي نمرتك، الا جا عندي غادي نصوني عليك. خدا من عندها كيشوف هو اللي كتب نمرتو وخرج من عندها. في هاد الاثناء في l'appartement ديال ليل كان يلا رجع من برا وفي يديه ملف فيه الوراق، مشى حطو فوق البيرو عاد مشى عندها ما لقاش بلاصتها. قرب من الدوش وسمع الرشاشه، كانت هي اللي داخل. فاقت وما عقلتش شنو طرا ليها، عاد بدات كتستوعب وحست بالدوخه. داتها اللي كتعطيها الحريق هي اللي دخلات الحمام، كانت تحت الماء والرشاشه والماء كان نازل عليها حتى سمعت دقان في الباب وقفزات. توريا انت مزيانه؟ هي اللي بلعات ريقها وما جاباتوش وبدا كيدق بالجهد. هي ما عيط لها حتى الاخير. انا بخير. نهد حلي الباب. خرجت من ال peignoir ولوات عليها فوطه ومشات ناحية الباب فتحاتو. دخل عندها كيشوف فيها، هي اللي كلها ساردة بالماء. قرب منها كيتفحصها بعينيه. كتحسي راسك مزيانه؟ هي اللي بلعات ريقها. شوية ندوش ونرتاح. كدرك شي حاجة؟ هي اللي بلعات ريقها وما جاوباتوش. قرب منها اكثر وكثر وحط يديه على كتافها. قولي شنو كيضرك؟ هي اللي سكتات. هي اللي تحلت لها شوية الفوطه. لا عافاك، لا بلاش تبتي رش كلشي البارح. عافاك بعد مني. وليت نهد. بعد مني. ولي بقى كيشوف فيها. تكربستي عليا. طلع راسو فيها. حاولت ما نضغطش عليك ولكن ما كان بيدي ما ندير. هي اللي كتبكي. انا ما بقيتش بنسياك، ما بقيتيش. هي اللي تنهدات. انا عمرني كنت بغيت نوصل لهادشي، بغيت نمشي بحالي. هو اللي عاونها دوش ولوى فوطه، وحتى هو دوش بالخف ولوى عليه فوطه في الخصم نتاعو وخرجوا بجوج بيهم كينشفوا في راسهم. كانت باغا تمشي تجبد حوايجها ويوقفها. قبل ما تلبسي حوايجك وقع على هاد الوراق. مد ليها ستيلو ووراها فين توقع. وقعت خد الوراق من عندها وهي مشات جبدت السروال واسع وتيشرت وخلات شعرها مطلوق باش ينشف. اما هو اللي لبس غير السروال بيجاما قال لها تبعو. مشاو الكوزينة، جلست في الكرسي وجبد الماك اللي commanda من على برا وطلب منها تاكل، وحتى هو بقى كياكل حداها. فيا النعاس بزاف، قولي نحسي ترتاحي حيت غدا غادي نمشيو للفيلا ديالي. وعلاش ما غاديش نبقاو هنا؟ تما احسن. كلات على خاطرها وحتى هو مشى غسل سنانه وغسل تا هو سنانه ودخلت الفراش وكذلك حتى هو نعس حداها وجرها لعنده ضمها ليه. كانت كتحس معاه بواحد الحنان بشي شكل وكذلك الامان. زادت مشات لعنده وزاد خشعها فيه كتر وكتر. ما حسوا براسهم الا هما ناعسين بديك الوضعية. اما في الفيلا اللي كان الوقت تاخر، ناصر ما مشاش بحاله. هادشي كامل بسبب ياقوت شداتو بالهضره، وهضره من هنا وهضره من لهيه. لا راه الوقت تعطل وخاصني نمشي. خاصك تمشي. ما سخيتش بالهضره معاك ولكن خاصني نمشي فحالي. هو اللي زاد فحاله ومشى. صباح جديد وفاقوا فيه ابطالنا واحضان بعضياتهم. صباح الخير، صباح النور. كيف كتحسي براسك؟ بخير. هو اللي ناض محداها وكيسمع صوت التليفون ديالو كيصوني، جاوب كيسمع شي حاجة وبعدها قطع ودوز النمرة ديال مو. فوقت مسخسخه وتليفونها حدا كيصوني، هزاتو غير قرات الرقم وجاوبات. الو ولدي، من امتى كتدخلي الغرب الفيلا؟ وقال لي راه صاحبك. ماشي صاحبي، وهذه اخر مرة ندخل عندك شي واحد بلا خباري، وانت عارفه بلي العديان كتار، وكون قعدت لك شي حاجة فين نوليو. معليش ولدي معليش، مرة اخرى ما تعاودش. سمعت بلي بقى مده طويلة. اللي ابتسمات. كان كيتسناكو منين ما جيتيش مشى بحالو. هما اللي جالسين كيفطروا وحط لها la carte nationale، وماشي خاصني نكون كبيرة باش نديرها، زدت لك في العمر على حسابها. الا بفرحة، شكرا شكرا بزاف، ما كانش كيتسحب لي غادي تولي هكا. اللي لاحظ بلي جن فمها كاين الفرماج وقرب يدو ومسح بصبعو وساهي في عينيها، كتشبه ليها بزاف. هي اللي دارت لعندو، شكون هي؟ بلا وعي من راسو، شي مهم الا ساليتي لا نمشيو. وداكشي اللي كان، وجد راسو مخرج بجوج من l'appartement، ركب هو وياه في البورش نتاعو وعطا اوامر رجال يتبعوه ونطلقوا. كانت فرحانة في الداخل ديالها وعاجبها الحال معاه. مسافة الطريق كان وصلوا الفيلا ودخلوا. ياقوت اللي استقبلت ولدها وعنقاتو. ولدي طولتي الغيبة، وكي بقيتها الوالدة؟ مزيان مزيان. فين هما ضيافك؟ دورت عندها وجهها وهي تصدم، تبدل ملامحها لرعب وتربط لسانها. قربت منها برت سلام خالتي، هادي تورية غادي تبقى معانا هنا. كيفاش؟ هو اللي خنزر فمو، ماشي وقت الهضرة. شاف الخادمة ونطق بالاسبانيه، خديها لبيتها. مشى وبقات ياقوت مع ولدها، بغات تفهم لكن ما عطاهاش فرصة. فين غادي تمشي بلا ما يشرح ليها شنو واقع وشكون ديك البنت ومنين جبتيها وكيفاش ممكن يطرا هادشي؟ الوالدة انا دابا عندي الخدمة خاصني نساليها ونبعد من بعد ونهضروا، ما بغيتش المشاكل، خليها عليك tranquille. مشى وخلاها تالفه وكتفكر في هادشي اللي طاري. اما عندها كانت في البيت ديالو كدور فيها وعاجبها الحال وما فهماش علاش جابها لهنا وشنو السبب اللي خلاها يعرفها على الام ديالو. بدلات الملابس، دازت مده وعاد خرجت من البيت من احساس بالجوع وهبطت كتسلت حشمانه حتى نادات عليها لالا ياقوت باش جلس معاها على ما يوجدوا لهم العشاء. اجي اجي لهنا، هي اللي جلست حداها. شكرا خالتي عيطتي ليا. ياقوت ليه ما كيعجبونيش الرسميات بزاف، كيف ما بغيتي. وشنو علاقتك بولدي؟ شافتها هبطاتها براسها بحشمه، ما عرفت ما تقول ليها وعاودت سولاتها كيفاش تعرفتيه ليه؟ الصراحة هو شراني. كيفاش شراك؟ انا كنت راقصه وهو اللي شراني. فهمت، يعني ماشي مده طويلة، اذا مازال ما كتعرفيش ولدي مزيان، ومن الافضل بلا ما تعلقي به وسيري بحالك. هو اللي قال بلي غادي خليني نمشي. قلت لي تكلمات بما انه جابك لهنا ما كنظنش اختي، ما كنظنش بنتي انا يخليك تمشي، وهادشي راجع لطبيعة خدمته. ولدي ماشي شخص عادي. وكيفاش هو يعني العصابة اللي تبعاه هي اللي تكلمت؟ لا ما يمكنش، كنت عارفه ما قال لك والو، ولكن هذه الحقيقة، وفي اي لحظة تقدري تموتي حيت هو ما كيربيش الكبده على الناس، وطبيعه خدمته كتعرض الناس اللي قراب ليه بالخطر، ولدي ما كيرحمش. خافت من كلامها وناضت من حداها كتجري رجعت لبيتها. اما ياقوت اللي تبسمات بعد ما وصلت المبتغاها، هزت تليفونها ودوزت النمرة كتصون حتى جاوبها ناصر. الو الو خالتي، كي دايرة؟ لبس عليك؟ ايوا توحشتك، اجي عندي. انا ما نقدرش، راه ولدي رجع للدار، واش كديري ليه؟ واجي ما صعيبش عليك، انا راه باغيك. قامت علاقة بينها وبين هذاك اللي بغى الطريق. هي اللي تقادات ولبسات وتقدم عنده ومشات لعنده عند ليل باستغراب. مالك؟ والو، راه كنت غير غادي نعس ولي طلع في حاجة. ما تنسيش انا الا جيت بغيت نقص معاك شوية. هي اللي بلعات ريقها واخا جلس حداها. شنو درتي اليوم؟ بعدت منه حتى حاجة، جبد فيها حجبانه وزاد قربها منها. بقيتي جالسة هنا؟ مشات الطواليت، جرها من يدها حتى طاحت. عليه ونطق بغضب: مالكي اشنو واقع؟ انا لا عمرو بالدموع بدات كترجف: عافاك طلق مني، شنو واقع؟ واش بصح انت قتال؟ هو اللي ترخاو الملامح ديالو. وشنو قالك هادشي؟ شكون؟ جمع القبضة ديالو. الوالدة ياك؟ عرفتها هي. دفعها من فوق وناض خلاها هكاك باقا مخلوعه ومشى نيشان البيت ديال مو، حلو بدون مقدمات. هي شفت فيه باستغراب، يا قلت لي كتجمع peignoir عليها. اويلي، ودق الباب. نبهتك قبيلة وقلت لك خلي عليك البنت tranquille. اش داكشي تقولي عليا؟ ولا خدمتي ولا تغوت عليا؟ كنا غير مجمعين، وزيد الا بغيت نعرف شكون هي ومنين جبتيها ماشي شغلك. هذه اخر مرة تقربي ليها شغلي. وقفت واش عارف راسك شنو كدير؟ مشيتي جبتي وحده كتشبه البنت وندخلها لداري، هذه داري وندخلها ليها، اللي بغيت ندير. وسميتها توريا ماشي ساره. ساره ماتت ليل، وبلا ما نفكرك شكون السبب ديالها في الموت، كيفاش حتى البنت كتشبه ليها حتى لهاد الدرجة ما نعرف، ولكن عارفاه غادي تستغلك وتفرق بيناتنا. ما كاينش اللي غادي يفرق بيناتنا، قد في عيلك امي، وهذا تحذير اخير ليك. راجع راسك ولدي وجري عليها بحال والي يكون عندك هديان وهما اللي صيفطوها ليك باش تقتلك. ما تكونش متهور ما بين البنات كاملين، غير هي اللي بانت لك قدامك نيشان وشريتيها. فكر شوية بعقلك، ما غاديش نتسنى توريني شنو ندير، وانا عارف مزيان شنو دخلتي لداري. موضوع ساره زي ما بغيتيش يتجبد اولدي، وحتى ما غاديش نبقى مربع يدي حتى تقتلك ليا. رجع عقلك الوالدة، هذه اخر مرة كنحذرك فيها. عطاها تحذير مباشر وخرج من عندها ومشى رجع لبيتو. بقى واقفة كتشوف فيه بخوف وارتباك ونطق: لبسي شي حاجة فوقك راه غادي نخرجوا. ما عطلاتوش وما عطاهاش مجال اصلا في تسولو. قبيه فوق ديك الكسوة الواسعة ولا جرها من بين يديها وخرج بها، ركبها في الطوموبيل كسيره هي اللي مكمشه على راسها. ما نطقت حتى بشي كلمة حتى وصلوا لواحد الجبل عالي. وقف الطوموبيل وما رجع راسو للور. علاش جبتيني لهنا؟ بغيت نبقى معاك بوحدنا. الا كان يحط يدي على شعره ويتبعد ونطق: واش كتظني بلي غادي ناديك؟ اللي بلعات ريقه، انا ما عارفه والو. دور وجهه لعندها: شوفي في عيني، واش عمرك تعاملت معاك بشي طريقه خايبة ولا جبرتك على شي حاجة ولا شتي مني خايب؟ اللي بقات كتشوف فيه وما نطقت حتى بحاجة. جاوبي. قوة الخوف حركت راسها بالنفي. انا ما غاديش انك داكشي اللي سمعتي من الوالدة، ولكن داك الوجه ديال الخدمة ماشي ديال الدار وعمرو غادي يكون. غير انت اللي خرج منك العيب. هي اللي كلماتو: انا انسانه بسيطة جيت من بلاصة فقيرة ما عندي حتى واحد فيها، وانت هكا. وداكشي اللي شفتو منك في هاد الايام، كاين شي حوايج عجبوني شي حوايج لا. كيفاش نبقى معاك وانا ديما خايفة؟ ولا هزيتيها وضمها لعندو. واش بصح خايفة مني؟ من قبل لا، كنت كنحس بالامان وباللي معايا راجل يحميني، ولكن الامور ما عرفتش هادشي فين غادي. انا خايفة تقلب عليا من جهة عمرك غيكون هادشي. وفي نظرك علاش جبتك انا الفيلا؟ هذيك راه الفيلا عمرني دخلت لها شي وحده، حيت ديال العائلة وانت عائلتي. ولي صدمها من هادشي اللي قال ليها، قلبها اللي كيضرب. شنو كتقول؟ واش نسيتي بلي راك شريتيني ولكن باغي تنسعي؟ قلب وجهه الجهة الاخرى وكيشوف وكلامه غير خربقه، كلام اللي محتاجه اي انت تسمعه قالوا ليها اي وحده تتمناه. ودابا هي في واحد المرحلة مشاعرها مخربقين. حطت يديها على عنقه ودوراته وقربت لها اكثر واكثر. نبقى معاك ديما ديما ديما، عمرني نتخلى عليك، وتا انا عمرني ما نسمح فيك. بعد ساعة بالضبط رجعوا للفيلا بعد ما حلوا امورهم، دخلوا دوشوا بجوج وبسوا حوايجهم ونعسوا فراشهم باش يصبح صباح جديد. فاقوا الكلام الزوين وهبطوا مشادين اليدين بجوج بيهم. جلسوا حدا ياقوت في الطبلة ديال الفطور اللي جاوباتهم ناقص ظروف الصمت، حتى دخلت الخادمة عندهم. سي ليل، وهاد الشخص بغاك. وشكون؟ سميتو ناصر. ياقوت اللي رجعت القهوة من فمها بدهشة. اويلي، وشنو بغى هذا هاد النهار؟ كيتسناك. دخلي دخلي البيرو ديالي، انا شوية ونجي. ناضت. بصحتكم بصحتكم، غنمشي للبيت. خرجت غير بعدت عليهم وهي تمشي بسرعة للبيرو ديالو، وقفت عليه بحماس. شنو كدير هنا؟ ما قلتيليش غادي تجي. جيت على قبلك. او يسكت، دابا يجيو يحصلنا. امتى نتلاقاو؟ من بعد من بعد، خلينا دابا نمشيو قبل ما يجي ليل. جبدها لعندو حتى تصيفط لي فين نتلاقاو. عدات عليه شوية بتوتر وخافت لا يدخل ولدها، دغيا باستو. بعدات عليه بسرعة ورجعات منين جات، مشات لبيتها كتعاود العكار ديالها وكتحس براسها بغات تهنى منها. بغات تهنى من توريه ببراءه. بان ليا ما كتخبي والو على ولدي، غير قلت لك حاجة بسيطة مشيت عنده وصلتيها ليه. هي اللي براءه، انا ما قلت ليه والو، هو اللي عرف. راه انا اللي مازال ما قلت ليه حتى حاجة، وحنقول لك كاع ما غاديش تحتفظي بالسر. لا عاودي لي، انا ما كرهتش نبقى نجمع معاك. شوفي انا بغيت لك غير خير، ولدي مخبي عليك بزاف ديال الاسرار، وحيت انتي كتباني لي صغيرة وعلى نيتك غنقول لك كلشي على ساره. وشكون ساره؟ نوضي نوضي اجي معايا نوريك واحد الحاجة. نوضتها معاها طالعه لفوق وغادي الممر لاخر غرفة، وجبدت السوارت ديالها حلاتها وشعلت الضوء وطلبت منها تدخل. دخلات حلات فمها من كمية التصاور والصدمه الكبرى. كان فيهم ليل وسارة، هاد الاخيرة اللي كانت كتشبه ليها بزاف، كانها فولو تقسمات على جوج، كلشي كيشبه ليها لدرجة شكات في راسها انها هي. شكون هادي؟ هادي ساره الزوجة ديالو، كيحماق عليها وكيبغيها، ولكن راه كتشبه ليه بزاف حيت كتشبه ليك، داكشي علاش جابك لهنا. هو راه ما كيبغيكش، كيبغي غير الصورة فيك. هادي يا ساره عمرو عينيها بالدموع. وفينا هي؟ ماتت، هو اللي قتلها بيديه. طاحت عليها الحقيقة بحال الصاعقة وتقبلتهاش أبدا. قلبها كان غادي يوقف وخافت بزاف أكثر من شعور الخوف جاها شعور خايب لداخل، كان قلبها تهرس ما قدرش تقبل هادشي أبدا. بقات كتبكي وكدوي بهستيريا، لا ليل ما يديرهاش، هو وعدني عمرو يأذيني، وانت فين كتعرفي ولدي باش تحكمي عليه واش يديرها ولا ما يديرهاش؟ هربي بجلدك قبل ما يفوت الفوت. عافاك قولي بلي راكي كتكذبي، نصيحة لي قبل ما يقتلك سيري بحالك من هنا. وفين نمشي؟ راه ما عندي حد، ما غاديش يخليوك الناس تحتاجي شي حاجة، غير سيري خرجي من هنا وانا نعاونك. واحد ولدي مشغول. فيداتها معاها بعد ما لعبات في عقلها مزيان ومزيان وخربقاتها وخلاتها تحس براسها ضحية وهو اللي غدرها. مشات معاها البيت لبس عليها وهبطات لتحت وخرجتها من الباب ديال الخدم باش حتى شي حد ما يشوفها. الرجال اللي كانوا حاضرين الفيلا ما يديو ما يجيبو، وهكا عطات رجليها الريح كتجري بدون وجهه بدون عقل. ورجعت ياقوت داخل، تنهدات بارتياح ونطقات ياقوت يا ربي يا ربي تلفي ولا تموتي. اما عند ليلي كان جالس هو وناصر راس في الراس ورجع لموضوعهم. déjà دويت معاك في هذا الموضوع، ما تبقاش تصدع ليا راسي وتلعب باعصابي حيت ما غاديش ندوزها ليك. التحالف اللي كان بيننا وبين الاب ديالي وديالك كانوا كتار، وفاش ماتوا كلشي تبدل. هذاك زمان خور، ما غاديش نفتح لك الطريق ديالي بسببك وال risque بيها، اذا غادي تحمل النتيجة كيف ما كانت. في الاخر حنا كنا كنكونوا عائلة وحده، عائلة وحده. وشنو اللي كيجمعني بيك حتى من الشراكة فسختيها؟ ما عرفتي ليا شنو تجيب ليك، كلامي يبقى هو هو. الوقت مزاحمني، وبما انك ما بغيتيش ما عندي ما ندير ليك، وري مازال نفكرك بيها. ناض بحاله خرج من الفيلا من بعد ما فشلات المحاولة الاخيرة ديالو ركب في الطوموبيل وفي الطريق غادي للدار، وشافها في الطريق بوحدها كتمشى وتتبكي. طلب من الشيفور يوقف وبعدها عقل عليها. هبط من سيارته ومتوجه لعندها. واش انتي البنت اللي كنتي في المزهد داك النهار؟ حالتها حاله بالبكا وخايفة. عافاك اخويا تقدر توصلني شي بلاصة عامرة؟ وشنو وقع؟ واش انتي مازال مع ليل؟ واش جرالك؟ الله يرحم بها الوالدين ديني من هنا. شافها حتى هي وركبها معاه غادي بها لدارو. وفي الاثناء كان لا يطلع لبيتو وما لقاهاش، ورجع لتحت وما لقاهاش، ونادى الخديمه فين هي توريا؟ هي اللي ما عرفتش السيد، ما عرفتش كيفاش ما عرفتيش، وركنت هنا. قلبوا عليها، رجع لبيتو كيقلب عليها ولكن لا جدوى. خرج لبرا وسوى رجال. والو، ما شافها حتى شي واحد، وخرجت من الباب الرئيسي. هو اللي سعر ديال بصح وخاف عليها، اول حاجة تكون تحت بالو هي هربات. عطى الامر رجالو يقلبوا عليها في النواحي وفي الفيلا كاملة، حيت ما يمكنش تكون بعدات اكثر. رجعت عنده ياقوت كتشوف فيه وتخنزر. الا كانت هنا وفين بغات تمشي ياقوت؟ وباش نعرف انا؟ انت مسؤول عليها وكان خاصك تحضيها. خاصني نلقاها، ما خاصهاش تمشي. مكان اخر بالضبط، الشقة ديالو. كان دخلها وهي كتبكي خايفه، عطاها تشرب وبقى حاضيها كيشوف فيها. دابا علاش تبكي؟ واش لا يدير لك شي حاجة خايبه؟ واش ضربك؟ اللي كتحرك راسها بالنافي. ومن قبيلة وانت تتبكي، رخفي النفس في راسك وارتاحي، حتى حاجة ما غادي تاديك. شكرا. خلاها جالسة على ديك الحاله، مشى خرج للبانكو كيكمي يتكالما. دوز مكالمة لياقوت اللي جاوباتو بالخف. ناصر، الوضع متوتر بزاف في الدار، من بعد ندويو. على شنو وقع؟ العاشقة ديال الليل هربت من الدار ودابا تيقلب عليها وهي معايا. كيفاش؟ شنو كدير معاك؟ جري عليها. واش انت اللي خرجتيها من الدار بلا خبارها؟ ماشي شغلك، انا عارفه مصلحة ولدي وما كانش كيسحب ليا غادي توصل بك لهاد الدرجه، ولكن ابتسم، غادي نحدهم ليك. قطع معاها وكمل الكارو ديالو ودخل نيشان للدار. شافها مكمشة على راسها ونعسات، توجه لداخل عندها وغطاها. فكر مزيان تاخد قرار بالعقل. وصلنا الليل، الأمانة اللي كتقلب عليها عندي. قطع عليه وبقى كيتسناه. اما ليل غير سمعت الجملة خد طوموبيلتو كسيرا نيشان لعندو، ما تعطلش باش يوصل وبقى كيصوني في الباب مطول حتى فتح ليه ويهجم عليه، لصقو مع الحيط. باغي تلعب معايا؟ والله حتى غادي نقتلك. تكالما وانت غير شاعل، البنت راه ناعسه كترتاح. دور وجهو شافها ناعسه فوق ال fauteuil ومكمشه. قرب لعندها ولاحظ بلي دموعها باقيين على خدها ومرة مرة كتطلق شي شهقه خفيفه. ما عرفتش شنو وقع ليها؟ حتى انا ما عرفت شنو وقع ليها. كنت غادي في الطريق حتى شتا كتجري وطلبت مني نبعدها منك. ما يمكنش تطلب منك شي حاجة بحال هادي. شوف انت شنو درتي ليها حتى بكيتيها هكا. ضيق في عينيه. وعلاش ما استغليتينيش في هادشي؟ حيت انا ماشي شماتة باش ندخل الوليات في خدمتنا. ناض لعندو. هادشي ما غاديش يتنسى ليه هو غادي يتنسى ليك. الا كنتي مازال باغي الطريق انا نعطيها ليك. انا ما بغيتش الطريق، وليت باغي حاجة اخرى واللي هي من بعد تعرف. غير باش تعرفها تفكر بلي راك مديون ليها. حرك راسو بالايجاب وقرب منها هو اللي كيفيقها. هذا انت؟ بعد من عطاني التقار. غزز هو اللي غزز سنانو مع بعضياتهم وجرها من يدي. تحركي نمشيو. نطرت يديها منه. ما تحطش يديك عليا. دار لعندها وقجها بالغدايد. راك مرتي. وكيفاش بغيتيني نحط عليك يدي؟ الناس اللي كيشوف هاد الفيلم، عدي مرتك وسير عليا من هنا. عجبتك الرومانسيه؟ الا قلت لك ما غاديش نمشي معاك وانا ماشي مرتك، علاه ما تتزوجتي بيا كاع؟ ما تسخطنيش مازال ونتفاهموا على هادشي. هزها بين يديه بسرعة البرق وهي كتنتر وتبكي. خرجوا من الشقة ديالو وزدحها في الطوموبيل وتحرك رجع للدار. ولي طول الطريق كيغوت ويكشكش حيت فعلا خلعاتو وهي حدا كتبكي ومجروحه منه. رجعوا للفيلا. يا ويلي، يا فين لقيتيها؟ حتى واحد ما يطلع لعندي. طلع لبيتو ورماها ومشى سرت الباب ورجع عندها كيغوت. علاش درتي هكا؟ علاش؟ شنو درت ليك حتى خلاك تهربي؟ ياك البارح كنتي باغا تبقاي معايا، شنو اللي تبدل؟ كنكرهك وكذاب وغشاش وكتخاف منك وكنخاف منك، ما بغيتش نبقى معاك. وعلاش؟ شنو درت ليك؟ انت غادي تقتلني بحالها كيف ما غادي تسخى بيا. انا كدوي على مرات اللي قتلتيها. وشكون قالك هاد الهضرة؟ ومنين كتعرفي انت سارة حتى تدوي عليها؟ عزتك النفس عليها، انت كتبغيها بزاف وشريتيني حيت كنشبه ليها. حتى انا غادي تقتلني ياك؟ سكتي سكتي، راك مدخله الشمال مع الجنوب. سدي فمك. بغيت نكر وانا شفت البيت فيه التصاور، شفت كلشي على. علاش درتي هكا؟ وفين غادي؟ وعلاش؟ شنو ذنبي انا؟ اش وصلك داك البيت؟ امك اللي داتني ليه هي السبب في هادشي. نبتها ولكن ما بغاتش تسمع، ولكن مازال نتفاهم معاك على هادشي اللي درتي. هو اللي خرج وزدح عليها الباب ونزل كيغوت بأعلى صوته على الام ديالو. هادي الاخر عليها. هذه الاخيرة اللي لتحت غير سمعات عرفات باللي معصب. دخل عندها الصاله معصب. شنو كتحاولي ديرها بهاد الفعايل؟ قالت لك البنت خاصها تعرف اش كتخبي عليها. نباتك ما تبقايش تدخلي لهاد الشيء ديالي، او ما تبقايش تدخلي فيا، وانا ولدي اللي كنشوفك مزيان كيفاش وصلاتك ورجعتك خاتم صبعها، وليتي كتحمق عليها، غادي تاديك. فهميها خلاص، راه توريا ماشي ساره، ما توصليش ليها نهائيا. ساره كانت حماره وكانت غبية، وراه حتى هذه اللي جبتي حتى هي غبية. قرب منها وجاهل، ما تدويش على مرتي هكا، مراتي والشرف منك، مراتك بحالك. طرطقات عينيها، كيفاش عطاتك خاطرك تدوي معايا هكا؟ انا هي امك، ربيتك وكبرتك، حتى يكونوا في عائلك ديال الام عاد نعترف بيك. مستحيل نقبل بعلاقتك بيها، ما كنتسناش موافقتك. انا نتزوج بيها واختاريتها. وصل message التليفون ديالو وجبدو كيشوف، لقى ناس مسيطلو في الواتساب، حلو وبدا كيتفرج في الفيديو. الوان بداو تيتبدلو فيه، انت بحال ولدي وزيد وزيد وبزاف وبزاف. الفيديو ديال مو مع ناصر زير على التليفون في يديه وطول عندها بعصبيه. وصلت بيك لهكا موسخه، واللي جابيك كيلعب بيك. حطيت يدها على فمها بخوف وتوتر، ما توقعتش هادشي. ليلى انت غير نشرح ليك. زدح التليفون في الارض ومكشكش وضرب الطابله برجلو وتشخشخات. واش كيسحب لك بلي ما كنتش عارف كتدخلي رجال من صغري حتى كبرت وكنشوف العفن ديالك وساكت؟ ماشي لخاطري، عافاك سمح لي ولدي. هو اللي جرى عليها من الدار. داز الوقت والساعة كتشير 2 ديال الليل، ما رضاش يدخل عندها حتى يتهدن باش ما يتخاصمش معاها. حل الباب ديال البيت وتوجه لعندها، لقاها كتبكي وبقى كيتكلم. هادي 5 سنين كنت مزوج بساره، هاد البنت اللي دخلتها لحياتي على غفلة، تلاقينا صدفة، كانت هاربه من شي رجال وانا حبيتها وخبعتها. كل نهار كنت كنشوفها، كل نهار كنت كندوي معاها، عمرني فكرت في شي طريقه خايبة، حيت كنحس بشي حاجة ماشي هي هذيك. الاحساس ديالي كان في محله، هما اللي صيفطوها لي عدياني باش تكون جاسوسه ليهم وطيح بيا. منين عرفت هادشي ما درت حتى حاجة، خليتها تكمل لعبتها. هو اللي بقى كيحكي لها. دازت اعوام واعوام حتى نهار اعترفت ليها بكل شيء، ونهار اللي قلت ليها بلي كنت عارف وتزوجت بها غير باش نشوف شنو غدير، عمرني بغيتها. يمكن هاد الهضرة هي اللي هرست قلبها وما تقبلاتهاش. حسيت بتأنيب الضمير والشمته والغدايد. الغد ليل لقيتها بالحمام مسدود عليها فراتو، ولقيتها جوته. ما عرفتش واش السبب في موتها ولا لا، ولكن هادشي اللي وقع. هي مسحت دموعها وسكتات من البكا وكتسمع لي بتمعن. من ديك الوقيته عمرني دخلت شي وحده لحياتي، والبنات بالنسبة ليا غير فراش. حتى جا داك النهار الصدفة، نهار اللي شتك وشريتك، ما تيقت شنو كنشوف قدامي. كنتي النسخة طبق الاصل عليها، كل ماشي ماتت واش تابعيني كنت نقول بلي هي. ما قدرتش ما ناخدكش، ما قدرتش. حسيت بحال شي ربي صفتني باش يعوضني فرصة اخرى، فرصة فين تخلقي انتي ونكون انا ونعيشو قصتنا. كنبغيكو بزاف. بغا ينوض، هي اللي دارت عنده شدات لي في يديه. واش بصح ولاش انا كنكذب؟ كيسحب لي بوحدي، كنحس بحال هكا. عمرني عرفت الرجال في حياتي وانت اول واحد، وبغيت نبقى غير حداك. انا ما كنتش عارفه القصة حيت اللي سمعته عكس هادشي. انا عذرك، ولكن من هنا لقدام اي حاجة دراتك صالحيني بها وما تخليش شي واحد يدخل بيناتنا. زادت تسهيلات على يدو. انا بغيتش نبعد عليك، يا قلت لك باللي راني راجلك وانا مرتك، بس اللي عجبتها مراتي وعائلتي، ولكن حنا كاع مزوجين. تزوجت بك ديك الليلة اللي سنيتي فيها الوراق اللي شقات. حيث بالله واش بصح وما عرفتش كيفاش ما رحتيش ملي عطيتك لاكارت نقاتو. كنبغيك وبغيت ديما نبقى حداك حياتي كاملة. بدلها العينق وزير عليها، نعيشو مرتاحين بجوج. كنوعدك. بعد مرور 7 أشهر كانت جالسة في الجردة كتاكل بشراهة وكتفكر دوك 7 شهور كيفاش دازو عليها من نهار اللي اعترفوا بعضياتهم ويا عاشا الجنة. معاه، ما خلا ما عطى ليها وما دار ليها الحنان والحب والسخاء اللي حلت عليها فمها كتلقاها بعيدا على نمط حياته. غير شافته كيفاش باغيها وتجاهلت كلشي. فعلا كان ليها راجل وسند. خرج عندها الفيلا مبتسم وعنقها من اللور وحط يدو على كرشها اللي بدات كتكبر وهي اللي تقلات. ليل جيتي، توحشتك حبيبه، حتى انا نسيتك باش نخرج انا وياك، نخرجوا فين ما حب خاطرك. مدات لي l'invitation العرس، شد l'invitation كيشوف فيها. نساي ما غاديش نمشيو للعرس، ما كنعرفوش ماليه. حشومه ليل، هذيك راه ماماك هي اللي تكبرات عاد بغات تزوج. المهم دارت الحلال، ما تقصحش خاطرك عليها، كتبقى ماماك. هادشي اللي خسر وقت باش نساو، ولكن ماشي دابا. الله يسهل عليها تعيش حياتها شحال ما بغات، انا ما كندخلش فيها. حطي يدي على كرشها وانت ديها في كرشك، ما تكش تحرمي راسك حتى من شي حاجة اللي بغيتي نحضرها لك. ودن غادي يخرج يشبه ليك ويشبه لك حتى انت. كنبغيك بزاف كثر انا حياتي، حتى انا كنبغيك. تريه لي عاشت مع ليل سعادة كيف ما بغات، عاشت حياتها بسعادة وبجوجهم خداو العوض وعاشوا حياتهم كما بغاو. وهاد الدنيا كتورينا بلي الطريق كنحسو فيها بنهايتنا، يمكن كنقولوا هي الطريق اللي فيها البداية ديال سعادتنا وفرحتنا. ما تيأسوش، كلشي بالمكتاب النهاية. وخليكم الفريزات، وما تنساوش تشجعوا هاد الفريزه اللي صيفطت لي قصة نتاعها بالقلم ديالها، هي اللي كتباتها. وكنحماق عليكم الفريزات. وكي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ عندكم شي صهد؟ عندكم شي برد؟ احنا نموت ديال الصهد اختي، نموت ديال الصهد الفريزه. وكنموت عليكم، الله يبرد علينا يا ربي. وكنحماق عليكم انا الفريزات، واي فريزه جات لهنايا مرحبا بك الفريزه، وجي نبوسك. وكنحبكم قد الدنيا، ونخليكم عليكم الفريزات.